اما جايبه معها طواليطات كلشي لقاتو قدامها، حجر سمر لقاتو كتجيبو. خويا مكرفسين بزاف، ثلاثة الحوادث، ثلاثة البلايص كيجيبو الزناقي من اللور ومن القدام كلهم الماء. ها تصوروا شوف اخويا، حنا مكرفسين في هاد البلاصة اخويا، هاد الشارع كامل مكرفس، كتصب فيما كتبدا تصب الشتا خاص كاع الناس يضطروا يخرجوا اللي في هاد الشارع، خاص يضطروا يخرجوا من ديورهم، كلشي في خطر. كتبدا تصب الشتا الناس كتصب الشتا كتفرح، حنايا كنجمعوا حوايجنا ونوضوا نخرجوا نهربوا، كنطلعوا عاد الجيران مكرفسين بزاف. شنو مكرفسين؟ مقهورين بزاف. الدراري الصغار ما عندكينش الطواليطاج كيكبوا في الواد، وعرفت شنو هاد البلاصة كتولي كلها واد، جيب مخنز، جيب كلشي هادشي. مكرفسين بزاف، شنو مكرفسين؟ هاتشي الحال، هاتشي تشوف، هاتشي كيدخل عندنا للدار حنا متر ونص، متر ونص كيدخل. مقهورين بزاف، مقهورين بزاف. اش غنقول لك؟ لا اله الا الله وصافي، هادشي اللي غنقول لك. شوف اوليد، الناس كتبغي الشتاء وحنا كتخوفنا، ليلة تجي الشتاء كنباتو قاعدين ما كنعسوش، لا حنا ولا وليداتنا، فين ما كان داك الزبل يكب علينا، حنا محنين ماشي ما محنينش وباغي نتحولوا. حنا هاد الشعب عجبانا، ولكن الشتاء اللي مكرسانا والحمله اللي غادا بينا تا حاجة. الطواليطه وليدي كتطلق علينا، ليلة تجي الشتاء نباتو قاعدين ما كنعسوش. واليوم وليدي هادشي اللي عطا الله اللي كاين انتم تشوفوا فيه، زيد لقدام وغادي تشوف. وليدي راه حنا مكرفسين، ماشي مكرفسين، ملي تصب الشتا راه حنا ما بحالها، كنباتو فايقين وليدي وخايفين الواد يدينا، حق الله العظيم ماشي سايرين نكذبوا وليدي وسنابقوا. هادوك راه طالعين الفوق ما عندهمش الضرورة كيفنا حنا مضرورين ودايزين علينا. ها الواد هو وليدي، راه كذبتوني، هذا دايز حاشا وجهك ديال الكوابن، حاشاكم وحاشا تراب رجليكم ديال الكوابن دايز. راه كيولي بحال la piscine، كيولي الماء يضرب لينا حتى فوق روسنا، كنغرقوا كنبداو نغوتوا، كنخرجوا ولادنا، كنخرجوا حويجاتنا. واحد الحالة يعني ما تتوقعهاش. الا بغيتي هاد المرة تجي وتاكد من يكون الشتا كتصب، الله يعملها تصب ربع ساعة صافي كلشي هادشي كيغرق. من 2010 وحنا كنطرقوا، كنمشيو للعماله، كنمشيو عاد القايد، وباقي حتى مسؤول ما حن علينا، باقي حتى واحد ما شاف فينا. شنو دوار؟ دوار براهما شرقاوه بني خلف، هو الدوار الوحيد اللي بقى. شو مشروع ضخم قداش شنو هو بنا في رمشه العين، ودوار اللي مساكن الناس فقراء، في راه مساكن الناس كتعاني. ما تنسوش تابوناو في اليوتيوب وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد زناتة نيوز.